ملي كنبغي ندير عشاء صحي ديال الريجيم، ما فيه لا عطريه لا حتى شي حاجه، كندير هاد الوصفة هادي. طبيعة الحال كسكاس، لان غنفورو تفوار شي حاجة اللي صحيه. عندي هنايا طريفات ديال الدجاج جبدتهم من المجمد، الخضرة اللي متوفرة عندي، بطاطا، خيزو، قرعه، بصله، البروكولي. غندير البصله هي الاولى. البصله كاين اللي ما كيديرهاش في التفوار، ولكن انا كتعجبني كتجي هكا مع ف la base مع الدجاج. دابا غنزيد خيزو، حيت هو اللي اكثر واحد كيبغي الطياب. كيبغيش يتهز ليا دغيا حيت كنخدم بيد وشاده التليفون بيد. غادي نضيفو دابا البطاطا. هكا حسن باش نخدم بجوج يدين. حطيت التليفون. غادي ندير القرعة. الا عندكم خضر وحده اخرى تقدروا ديروها. خضرة مفوره كتجي زوينة، ما كاين محسن منها للريجيم. وغنديرو هاد المرة بلا عطريه. والبروكولي هو اخر حاجة، ما كيحتاجش بزاف ديال الطياب. غادي نزيد عليهم الملحة. الملحة غادي نزيدها غير من الفوق، من بعد فاش تطلع معاهم التفويره راه ديك الملحة غادي تذوب في الفوار وغادي تهبط حتى الدجاج. صافي، هذه هي الخضيره غادي نديرها تفور. من بعد فاش نحطها نديرها في الطبسيل والطبق التقديم. ندير ليها كمون وزبيته بلديه. الله يجعل البركة. وهذا هو الطبق اللي وجدت: خضيره مفوره، بروكلي، قرعه، بطاطا، خيزو، وهي ديك البصيله مع الدجاج. جاي طايب دايب زوين. غادي نزيد ليه كمون. اللي بغى يضيف هذا صبر مدقوق. حتى هو كيجي مع هاد الوصفة هادي زوين. وزبيته بلديه. وبصحه وراحة.